آخر دليل كان مع قضية فرحات الراجحي. التلفزة تورطت في فبركة روبورتاج لإبراز الراجحي كشخص غير واعي. ضابط الأمن يفضح تصرفات التلفزة الوطنية. انا في البيرو نعمل في des entretiens. بعد كملت les entretiens نتاعي، دخلت للفيسبوك نتاعي في وسط البيرو، نلقى message من عند صحفية نعرفها، قالت لي: سي يسري، راني ضيعت numéro portable ك، بربي اتصل بيا تو تو تو، اكيد جدا. كلمتها في التليفون، عندي تليفونها، قالت لي: سامحني، راني ضيعت portable ي، راهو ثم فلانه الفلانية من القناة الوطنية تحب تحكي معاك. كلمتني: دكتور، شو احوالك؟ لاباس؟ والله سامحنا، انا والله معناها ما تحصلتش عليك وما عنديش numéro ك، ضيعته والله. فهمتني، يعمل فيك سي فرحات، والله ربي يهديه، دخل الدنيا في حيطة، وشفت والله قلة مسؤولية ومش معقول، فهمتني. سمعته تتكلم البارح، سمعته تتكلم البارح، تو مش شارب حاجه؟ تو هذاك مش شارب حاجه؟ يا دكتور، بربي بربي باش نكلموك، هاو 7:30، نتصلوا بيك تجيب حذانا، نتصلوا بيك تعمل لنا تحليل لشخصيته نتاعو، فهمت، وتقول لنا ليه هو شارب حاجه؟ ايش بيه يتكلم هكاك؟ هذايا يسري الدالي اللي حتى حد ما كان يحب يقربه، اللي حفاه وعياه باش يتصل بقناة نسمة، بقناة حنبعل، بالقناة الوطنية. أخي، أنا إجابتي كانت واضحة، موني ما خدمتش دكتور للأسف، خدمت شوية rusé. معناها هذوما يحبوا يكركروني أنا في مواجهة ويستعملوا فيا ويستغلوني، وفهمت الطريقة للأسف القديمة اللي هي طريقة عبد الوهاب عبد الله وشركائه، كانوا يعملوا هكا. واضح شنو هذا؟ مازلنا نتاع توا دكتور وتغط فيا. معناها عنده في مخ، عندهم يسري دالي قالوا هو peut-être entre guillemets، سامحوني زملائي، peut-être من النظاف نظاف نتاع اللي تم احالتهم على التقاعد. donc لو كان نقولوا له ما عنده هو دكتوراه كذا، تو كان نقولوا له فرحات راشد، تو يهبط على الفرصة ويبدا يقطع فيه ويريش، ها ويبدا يسلخ فيه يسلخ. اذا كان انا نجي نصرح للقناة الوطنية الكلام هذايا وتجيو انتم تاخذوا شطر الاولاني اللي انا قلت فيه به وعليه من غير ما تقولوا شطر ثاني اللي قلت فيه عنده حق، راني نفضحكم بالكلمة هذه قلت، بالطريقة هذه قلت، راني نفضحكم. قال لي: باهي، تو تكلمك زميلتنا 7:30 تجي. وقعدت ما روحتش ومشيت لريانا نستنى باش نبدا قريب القناة الوطنية، هاو باش يكلموني. زوجتي تسأل عليا، قلت لها: هاو باش يكلموني، هاني ممكن باش نمشي، هاو باش يكلموني، أنا حبيت هاو باش يكلموني. ما كلمونيش. واضح علاش ما كلمونيش. هذا الكل خلاني نشعل من داخل، ما نجمش نرقد في الليل. مش ما نجمش نرقد على خاطر فرحات راشحي قال الكلام هذاك، ما نجمش نرقد لاني حسيت كونه les mêmes mécanismes اللي كانت مع عبد الوهاب عبد الله قاعدة تخدم.